مجنون مجنون بخدمتك روح خليها مبخوت الحياة وياك يقضيها مجنون بخدمتك روحي خليها مبخوت الحياة وياك يقضي دخان المخيم صدري متنفس دخان المخيم صدري متنفس عمري بلا وجودك مظلم وهندس خليني أصير تراب بالمجلس خليني أصير تراب بالمجلس شرف تسحقني خدامك برجليك تحضر فاطمة بضلوع محلية وتتوجع لحيطان الحسين تتوجع لحيطاني حسينية أنا ألطم حيل بل تتباوع علي أنا ألطم حيل بل تتباوع علي أنا وعلى زينة أصب جمعة وأبتشيها حسين هي عين شباكيت لك وافرح ببكيها هي عين شباكيت لك وافرح ببكيها وينها أعمالي وخدمت الأعتمد عليها لو بعت قطرات وجهي منه يشترينه وانا ادري هالمجالس ريحة الله بيه شحسبي من افضالك غرقتني بخير ريت اسيد عيوني ما اشوف غيرك يا الصعوب تأويلك وانا شيم ضحيلك حتى صير خادم حتى صير خادم باجري يديك قولي قطعة وينصب عزائي وينصب عزائي وش أكثر من الله يرحمه تقول أصدقائي أنا بيعراق من محرم فصليت ردائي أنا بيعراق من محرم فصليت ردائي من يمر عاشوق أقرأ طبع كربلائي يا سواليف دافية
ويا هواجس طيفي كبرتني بكيفك ما كبرت بكيفي. حمد الجماسي هذه صوت. كبرتني بكيفك ما كبرت بكيفي ويا اهل جنازة الحسين ودوها أمانة وعلى القمر عباس حتى من اختلق بالخطر اشتمه وكتبوا على النعش خادم لابو اليوم لا تستعجلون بدفنتي يا ناس آخر مرة شوف حسين والعباس. كنت احتاج هو لو ضاقت الانفاس واصعب مشكله كانوا يحلوها كنت يمهم احس براحه ومدلل وبعاشر محرم احضر المقتل وبالتطبير حضر قامت الاول وقلهم في سبيل حسين طبور إلش قد ذكريات بهالأرض خايا جنت أحزن إذا تتبدل الراية جنت أحزن إذا تتبدل الراية وجب الأرض طبع جدامة القوم أحبي لعن قوي وقعد على جروح وحس عباس كان يحضني بجفوه ويقل لي هل درب للموت لتعوم اخويا لهن ياب مش الحادي وحرايركم لهن ياب جمل وبكل كتر سايق لهن ياب تقل لي اخويا السياطر تضرب اطفالك تضرب أطفالك لهن يا ياب تردها شلون يا عباس دي قل أخويا أنا حبست دموع عين عليك للشام أخاف تشوف لعيون الشماتة أخلق عبرتي واكتم بالآلام وحرام كان ساعة الليلة باتايا يا خويا من بلد البلد دارتنا ليايا يا خويا ومشونا بدرب ما ماشياته يا خويا يتفرج
تفرج علينا فلان وفلان يا خويا يتفرج علينا فلان وفلان وسمعونا الحكي ما سامعته يدق طبولها ويضرب الدمام ومشونا بدروب مراشياته مرام عيونهم اقوى من الاسهار جحسين وخواته واصبح خارج حسين وخواته ونختم بهاي بس ليتكم وياي يا حسين لو صار القبر داري احتاجك بقدر رحمة البار وسل روح بيده وبنادم ترى غيره العمل ما حد يفيده وبنادم ترى غيره العمل ما حد يفيده وانا بلا عمل جيت بطرق دمعه وقصيده وانا بلا عمل جيت بطرق دمعه وقصيده وادرب خدمتك هي الامل يا ابن الصمد ودعوني صحبتي وناسي اسمع عليك باخر الفاسي ولاية علي غيرك ما الي احتاجك بقدر رحمة الله لو خد وضع فوق الرمو رايد وجودك